السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ والله الا نهار كبير هذا بالله. الله يبارك فيك خويا. امضرا، شفعتو شي فلوس؟ واحد راه قال لهم الناس في تارودانت كتصور 400 درهم قبل 12. الله، واخا تجريسي عندنا في تارودانت ما تدخل داك الثمن 400 درهم وقبل 12. اتقدم واحد، واش كتدخلها في ذاك الوقت؟ انا راه شي ايامات كنت كنقلب على الخدمة في تارودانت، كاع اللي كنلقى عنده الخدمة كنسولو على الثمن شحال غيعطيني، ما كاين غا 20,000، 40، 60، ما يفوتوش ليك 60، 20، 40، 60. بلايك ديال تحديد السرعة وسط المدينه. اول خدمة خدمتها هي sécurité في واحد الاداره، قالوا لي غتخدم 12 ساعة ب 30,000، وعييت ما نحسب فيها، ما بغى يخرج داك الحساب. هزيت كاع calculatrice، درت ليها 30,000 مقسمة على 12، قالت لي لا يمكن. قلت واقيلا ما فهمتنيش، حيت كتبتها ليها بالريال وانا نديرها ليها بالدرهم. 1500 درهم مقسمة على 12، خرج لي مول ال calculatrice شخصيا قال لي راه لا يمكن واخا ديرها بالدولار. خرجت من عندهم وانا نكبر sécurité في بنكه، قلت البنكه فيها الفلوس غيتهلاو فيا. فجيت نشوف لقيتهم دايرين ليا 70 درهم، وقال لك حضي البنكه لا تسرق. 70 درهم راه خصكم تحضيو مني انا، 70 درهم راك تشجعني على كلشي الا نحضيكم. واللي زاد فقسني، والنهار كامل وانا واقف في البنكه باش نشد 70 درهم. واحد الطلاب كيجلس حدا البنكه غير ساعه، والله الا كيدخل اكثر مني. لا هو طلب فيها الفلوس، فيها الفلوس. شوف دابا الفقيه في الجامع وكيدير الحديث، يقرا القران، يصلي بالناس باش يشد 40,000. الطلاب غير كيقول لهم الله يقبل كيدخل 60. اجي، عمركم شفتوا شي طلاب دار مشروع؟ ما عمركم شفتوا ياك؟ انا راه شفتو واحد الطلاب راه مشى لواحد الطريق دار فيها stop غا باش يولي يطلب حداه. المشكلة فاش البلدية ساقت لي الاخبار يسحب لينا غيحيدوه، ساعة استغلوا الفرصه، جا واحد هذاك stop داروا البوليسي. الا وقفتي في الضوء الاحمر يشدك الطلاب، حركتي الضوء الاحمر يوقفك البوليسي. وكتشوف كتعيا كتبدل الطريق، كتولي تدور من ولاد الحلوف. المهم اخوتي، خرجت من عندهم وانا ندبر خدمة مع شي وحدين كيهزوا الخناشي ديال الدفيف. اول نهار في الخدمة جا الكاميو، قالوا لي ننزلوا الخناشي. جيت هزيت واحد الخنشه، مشيت نحطها ويشوف لي ال patron، قال لي انت اش كدير؟ هز خنشه وحده وما تحرك من تما تتهز سته. ما نتحرك تنهز سته، انا هو الطاكسي ديالي زكان. قال لي هز ستة الخناشي راه غادي نخلصك، إلا هزيت ستة الخناشي بعد ما راك غادي تخلص مني. واخا كنت هذاك اللي كيهز ستة الخناشي باش خصني مني. مشيت عند هذاك اللي في الكاميو، تحليت، قلت لي حط اخويا الخناشي، حط الاولى، الثانيه، الرابعه، السادسه. قال لي نوض ديهم. قلت لي غازي شي وحده ولا جوج. قال لي يا ودي غا، قلت لي يا ودي غازي راه ما نايتش ما نايتش. وقلت باغي نهز الخناشي ديال الدقيق، تا وليت انا اللي هزني للسبيطار. مشيت لواحد السبيطار داووني، بيني وبينكم بقيت عندهم حتى بريد راسي، ما داروا لي والو، ولكن اللي زوين فيهم دبروا لي على خدمة في السبيطار. وداك السبيطار كان عامر بالمرضى، ولكن امرض حاجة في ديك السبيطار هي الخلصة اللي كانوا دايرين ليا. وباش نقتصد على الخلصة ما كنتش كنجيب الماكلة من عندي، كنت كناكل غير الماكلة ديال المرضى الله يسمح ليا. بعض المرات ما كنلقى والو، كندبر غير شي sirop ديال الواحه وكندوز به الخبز. والصراحة فاش خدمت في ذاك السبيطار كان عقلي خفيف، كنت كنحضر الطبيب فاش كان كيدير العمليات وكنت كنستافد منه. واحد المرة ما كانش الطبيب وانا نفتح لواحد الراجل مسكين الله يرحمه. ما فهمتش كيفاش مات وانا درت ليه خياطة متقونه. المشكل جراو عليا، ماليش خصني يجريو هاد الطبيب اللي ما كانش. وخرجت من عندهم وهي تبان لي واحد الشركه، قلت نسولهم على الله واش كاينه شي خدمة. دخلت لقيت واحد مكلف سباك كثير، كاينه شي خدمة؟ قال لي لا كلشي عامر. يلاه بغيت نخرج. يدخل واحد البنت، قالت لي: خويا، كاينه شي خدمه؟ قال لي: موجوده، خاص غير اللي يخدم. ما فهمتش واش المشكل فيا ولا الطريقة باش سولتهم. قلت لي: خويا، يلاه سولتك على الخدمه، قلتي لي ما كايناش، والبنت قلتي لي كاينه. قال لي: البنت عندها الفورمه، عندها الشعر، عندها la taille، وانت اش عندك؟ قلت لي: عندك الحق، وانا نتحرك. هو بصراحة يستاهل، كاع البنات يستاهلوا، صفقوا لنا البنات. صراحة البنات ما شفنا منهم غير الخير. وغا فاش كنت في البرنامج stand up، فاش وصلت لل finale صوتوا عليا غير البنات، هاني مصوتة 20 مرة، هاني مصوتة 30، هاني مصوتة 40. الدراري حتى واحد ما صوت. واحد الدري اللي كنتسالو شي فلوس عيط ليا: الو، دوك الفلوس اللي كتسالني راه صوت عليك بيهم، وعندك اللي ربحتي انسانه مصوت عليا بفلوس ومازال طامع فيا. والصراحة ماشي غير هو اللي طمع فيا، كلشي طمع فيا ديك الساعه. واحد الجدة قالت لي: الا ربحتي يا وليدي 10 المليون راه بغيتك دير لي فم ديال الذهب. قلت لها: جده، ما كتاكلي والو، اش غديري بالفم؟ قالت لي: بغيت غنضحك به. واش كاين شي واحد كيضحك بالذهب؟ اما الوالد قال لي: الا ربحتي يا وليدي راه بغيتك تدور معايا. قلت لي: شحال بغيتي؟ قال لي: خذ انت مليون وعطاني 9. قلت لي: الوالد، بهاد القسمة راك انت اللي دورتي معايا. اما واحد جارنا قلت لي راه وصلت لل finale، قال لي: اش من فرقه جيتي معاها؟ كنت لي لا في ال Champions League. قلت لي: لا، راه برنامج ديال الضحك وصلت فيه ال finale، راه خاصك تصوت عليا. قال لي: بشحال كيصوتوا؟ قلت لي: 10 دراهم. قال لي: بزاف، كيلو ديال البطاطا. هو الصراحة كلشي طمع فيا الا الوالده. قالت لي: الا ربحتي 10 المليون غنزوجك. وهي قالت لي: راه لقيت لك واحد البنت وعلى زيناتها. مشات جابت تصويره فيها ثلاثة البنات، قالت لي: يلاه قشع شكون اختاري لي. شفت في ديك التصويره بانت ليا وحده زوينه، قلت لها: بلا شك هذه اللي على اليمين. قالت لي: لا، هذيك راه مرات بحال. درتها، بانت لي وحده حتى هي زوينه، قلت لها: هذه اللي على اليسار. قالت لي: حتى هي مردها بحال اختك، شوف ديك اللي في الوسط. عرفتي يا خوتي ديك اللي في الوسط كي دايرة؟ عرفتي يا خوتي ديك اللي في الوسط كي دايرة؟ والله وخسرتي عليها ديك 10 المليون غير في التجميل ما يبان فيها الضوء. وشفت عييت وانا نقول لها: الوالدة، ملي رضعتي رضعي كلشي ولا خلي كلشي. ميرسي. السلام عليكم. تبارك الله عليك. الله عليك، الله يوفقك، الله يوفقك. ها راه كاين واحد القسم زعما باش برشا يعني stand up يعني. صافي، هذا هو المهم عندنا حنا فينا. موفق اخويا. 9 مليون. هيا بغيت اش باقي؟ من عندك.